اليوم جايب لكم مطعم راقي، وانا ما اجيب لكم غير الراقي. هذا المطعم راحة نفسية، تعالوا تونسوا وياي. اذا جوعان تريد تاكل اشياء خفيفه، تعال يم مطعم هشام صبر. سولف لنا الاسعار شنو شنو؟ والله الاسعار شيش تكه بلف. كل شيء بلف عندنا. كله الف، كباب الف، تكه الف، معلاق الف، كبده الف. هاي الكبده عندك، شوفها حبيبي مشاهد، وهاي عندك تكه. بس شوف الحبل هذا. زين، مصدر اللحم شنو؟ مصدر مال عجل حبل تازه. هذا اللحم. لا، مو هيك. هذا اللحم حبيبي درجه اولى عراقي. عندك القلب مال عجل. هذا القلب، صورنا القلب. عندك الشلاوي. هاي الشلاوي، هاي كلها على الف. مفصلة هاي. كلها على الف. جاهزه. تكه بدجاج عندك على الف. كلها الف، على تكه دجاج. عندك اجنحة. اجنحة، تكه دجاج، هاي كلها على الف دينار. كباب عندك تازه باللوز. الله. هسه شنو تحضر لنا؟ صينية معدله مرتبه حتى تجربوا الاكل. ونقول لكم يا انواع واشكال الشيش ب 1000 دينار، تكه، كبده، قلب، شلاوي، تكه بدجاج، تكه بلحم، كله ب 1000 دينار. كله ب 1000 دينار. الاجنحة عندك متبله، ليه القعدة الحلوة اللطيفة يم هشام صبر، شارع الوقفة، قرب ابو نشد. انت بشوف الاجنحة شلون متبله، شوف الصمون كله على التراث القديم، شوف الجلسة العربية، جلسه عربية full الراحة بيها، راحة نفسية كلها على القديم. انت شايف من تجي مطعم كله بلف دينار، كباب بلف، تكه بلف، معلاق بلف، كبده بلف، تكه دجاج بلف، واجنحه بلف، وتجي اهم شيء الراحة النفسية. شوف عندك، شوف هنا عندك هاي، عندك هاي، كلها راحة نفسية يعني. عندك هاي اللاله، عندك هذا، عندك هاي الصوبه مال علاء الدين، يعني شيء راحة نفسية. تجي هنا قبل تقعد هنا هيك تكسر المخدة مالتك ويجيك الطلب. وعندك شنو؟ عندك الترمس، الترمس هذا شنو؟ بماي، يعني كله ماي على الجو القديم، على التراث القديم، شيء يخبر. الف عافية. الف عافية وتدللون. شوف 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 وصلت الصينية، شوف المنظر. وهسه وصل لنا الطبق، شوف الطبق شلونه، شوف التكه شلونه. هذا فقط ب1000 دينار، 1000 دينار عراقي، ما له يعني قيمة. تجي تتونس، راحة نفسية، هي اهم شيء الراحة النفسية. هسه انا عايش على التراث القديم، هسه عايش بزمن جدي، عندنا راحة نفسية. شوف التكه شلون، شوف التكه هيك تسوي، وهاي حتى صمون ما يحتاج. انا انصحكم تجون، انا اجيكم المطاعم تقبل. هسه شو نسوي؟ نسوي لنا لفه، تجيب شيء شيء تسوي له هيك، كلها هيك، هو 1000 ما يسوى، كلها تخليها. شو تجيب بعد؟ او عوف هذا، تجيب البصل شوي، يعني حتى البصل شوي يحط لك، وكرفس تخلي لك، يعني هذا مو 1000 ضيم، تسوي له هيك شيء. هسه شنو نجربه؟ الطعم مخبر، انصحكم تجون يابا، تعالوا والله بلف بلف. شوف الماي، هو الماي وحده يرد الروح، بدون الكفاف هون عم راحة نفسية. الله، طبعا اكل كلش طيب ورخيص مثل ما تشوفون. خلصناها كل هنا نشوف قدامكم، لا تكه ظلت، لا بصل ظل، لا طماطه ظلت، يعني والحمد لله والشكر صمون خلص كله ب1000 دينار. وشوف القعدة، الراحة النفسية، ودي اظل باكر اظل بس اكل شو ما الله. طبعا هاي تشوفون اللحم، لحم عراقي درجه اولى، وهسه قدامكم اكلنا والطعم كلش طيب. هسه شو نريد من عندك؟ نريد العنوان. مطعم ومشويات هشام صبر، قرب ابو نشد، تقاطع جامع الحكيم. مشكور حبيبي. بعد العمر.